السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهم مرحبا بكم في هذا ال vlog الجديد بعد غياب طويل. شحال هادي ما درتش شي vlog. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم النهار ديالي كيفاش كيدوز هنايا في الصين. المهم كطالب مغربي كيفاش كندوز النهار ديالي في الصين قريبا، فهمتي، حيت كل نهار دابا كيختلف على الاخر. مرة كنمشيو مثلا مرة كنصليو مع الدراري التراويح مجموعين، مرة كنمشي للجامع، المهم على حساب. المهم تقريبا غادي نشارك معكم شنو كندير في النهار ديالي، وغادي نشارك معكم الطياب. المهم داكشي اللي كنطيب الفطور ماشي دائما حتى هو، المهم مرة مره. المهم بقاو معنا في هذا الفيديو، هذا ما كان. وإلا عجبكم ال vlog ما تنساوش j'aime، abonner، المهم بارطاجيو مع اصحابكم. واللي عنده شي سؤال حول مثلا المهم الدراسة في الصين ولا شي حاجة، ينزل لي يدير لي شي commentaire يسول على داكشي اللي بغى يسول عليه، راه غادي نجاوبو ان شاء الله. وان شاء الله نتمنى من هنا لقدام نبقى ندير لكم الفلوغات. الا كانت شي حاجة تستاهل انها نوريها لكم، ولا الا كانت شي حاجة زعما تستافدوا منها، راه غادي نبارطاجيها معكم. وهذا ما كان، وما تنساوش تتبعوا مع هذا ال vlog حتى الاخر. كاين البرد البرد البرد. For this kind of that red, right? Okay, so now is to kind of following achieve the price of the water is for then orders that per buy and how much consumer surplus does he give from this purchase and the showcase consumer surplus your job. المهم صراحة خرجنا من ال classe، سالينا هاد ال classe تاعي في هاد النهار هذا. شنو هو نضربوها بشي نعسة، نستناو بعدا العصر ان شاء الله، من بعدا ان شاء الله غادي نقادو شي فطور ان شاء الله، ولا نمشيو للجامعة في الترفيه. المهم هكا كندير. المهم قبل ما نمشي للدار نصلي العصر نتكا شوية، غادي نجيب بكم دوره هنايا في الجامعة ديالنا. المهم الجامعة اللي كنقرا فيها غادي ندورو فيها، نوريكم التيرانات كي داير المكتبة. المهم نوريكم الجامعة كي دايرة، فهمتي، واخا كبيرة راه خديت. المهم حيت الجامعة راه كبيرة بزاف، ضروري اما كتاخذ المهم موتور ديال علي باي ولا بيكالا. انا خديت موتور غنتسارا غادي نوريكم. المهم خليكم مع اللقطات. What's up, bro? Oh, you're good. Congrats on well. Yeah, why you didn't come to the class? Why? You need to come to the class, bro. Don't skip classes. Just do it. المهم فاش كتكون الشمس غيبقاو يبانوا لكم في اي جامعات هنايا في الشينوا بزاف ديال شنو كيجيو كيجلسوا في، المهم كيمشيو لل parks ولا كيجيو للتيرانات كيجلسوا فيهم كينعسوا فيهم. كما كتشوفوا هنايا ها هو كلشي جاي ال terrain مريح. المهم هنا ال terrain ديال الكره، وهنا كاينين التيرانات ديال ال basket، فهمتي، ها هما هنايا. هنا كاين التيرانات ديال ال basket، ولهيه كاينين دوك التيرانات ديال المهم ديال ال volley. ديك البلاصة فيها التيرانات ديال ال volley وديال البادمنتون والبينبون. حاجة كنشوفها هنايا غريبة شوية، مثلا في العشية بالليل، المهم في العشية كيجيو الناس الكبار، في العمر ديال جدي وجداتي، فهمتي، كيجيو كيلعبوا هنايا البينبون. هادشي تقدر تشوفو غا في الشينوا، ما تشوفوش زعما ما يمكنش تشوفوه في شي بلاصة اخرى، صراحة عجيب والله. المهم كيجيو هنايا كيقصروا وكينشطوا مع راسهم، بلا دوك اللي كيخرجوا على برا. المهم كيبقاو يديروا ال danse، فهمتي، كيديروا الرقص. المهم هذه هي الثقافة ديالهم، هذه هي التقاليد ديالهم. المهم ها هما هادو ديال البينبون. هادو ديال البادمنتون. المهم كاين بزاف ديال التيرانات صراحه. ما نساش التيرانات اللي كاينين على برا. المهم كاين piscine، كاينين تيرانات اخرين حتى هما ديال البادمنتون، كاينين في دايرة بحال شي قاعة مغطاة صافي، فيها ال piscine وفيها البادمنتون وفيها ديك حتى هي البينبون. حيت هنايا في الصين كما كتعرفوا هما ما عندهمش، ماشي بحال حنا في المغرب مشهورين بالكره. كاينين كيلعبوا، كاينين اللي كيلعبوا كره، ولكن شنو هو الرياضة اللي عزيزه عليهم بزاف؟ هي البادمنتون والبينبون. كتلقى اغلبية ديال شنو كيلعبوا هاد الرياضة هادي. المهم الدراري، من بعد ما صليت العصر تكيت واحد شويه، خرجت غنمشيو نفطروا ان شاء الله. قررت انني نمشي نفطر في الجامع، واحد الجامع كاين حدانا، المهم بعيد بواحد 40 دقيقة 45 دقيقة بالطوموبيل. المهم يلا خديت ديدي كنتسناه دابا يجي. المهم نتلاقاو تما في الجامع نوريكم الاجواء. 所有车道均可通行，前方为前方经过学校，请减速慢行。所有车道均可通行。 الناس في رمضان كيكون فيهم الجهد كيطيبوا وكذا. انا سبحان الله العظيم النص ديال رمضان دابا، حيت معايا يلاه جيت من المغرب، دازت واحد 5 ايام هكاك ولا ايام وهو ويبدا رمضان، ودوك المشاكل اللي كانوا وقعوا ليا في الدور، يعني الروينه ديال بصح. ولكن الحمد لله على كل حال. المهم ما كنطيبش بزاف في هذا رمضان الصراحه. المهم مرة مرة كنطيب. داكشي علاش انني قررت زعما بعض المرات نبقى نمشي للجامع نفطر مجموعين مع المسلمين ديال الصين، ومرة مرة كندير الفطور ديالو. هو فاش كتجي مثلا كتلقى مسلمين هنايا في الشينوا كتحس بواحد الايمان وكتحس، المهم كتحس بانك راك ماشي بوحدك، خصوصا دابا فاش خرجت ما بقيتش في الدور. المهم من بعد قولوا لي نتوما في les commentaires واش بغيتوني ندير لكم فيديو على داك الشيء اللي وقع ليا في الدور وكيفاش بدلت ال room. اولا بدلت ال room حيت فاش كنت ضاربت مع ال roommate ديالي بدلوا لينا ال room، ومن بعد صافي ماشي ما عجبنيش الحال ديك ال room اللي تبدلت ليها. دابا هما كانوا في الاول حلوها، اي واحد كيجي كيدخل ليها، اي واحد كيجي كيدخل ليها كيطيب فيها، يعني كيديروا فيها داكشي اللي بغاو. فيهم الناس الظريفين وفيهم الناس اللي خايبين الصراحه، فهمتيني؟ اي شعب راه كتلقاه بحال هكا. ما عجبنيش الحال. دابا خرجت بكري. الا بغيتوني نعاود لكم القصة ديالي شنو وقع ليا وفاش مشينا عند البوليس وشنو دارت معنا المدرسة وشنو داروا معنا البوليس، قولها لي في les commentaires. ان شاء الله غادي ندير شي فيديو ندوي فيه بحال هكا spontané، نعاود لكم داكشي اللي واقع ليه. المهم دابا كما كتشوفوا المغرب راه داز كيأذن هنا في 7 و16 دقيقة و17 دقيقة داز الاذان، داز زعما المغرب وانا مازال ما وصلتش، باغي نكسر الصيام. هانتوما كيصليو دغيا، نقدر نلقاهم صلاو المغرب وبداو كيفطروا، يعني مشى الفطور، مشى الصح، مشات الصلاة، مشى كلشي. ان شاء الله نتمنى نوصل في الوقت. هذا message للناس اللي المسجد قريب ليهم، والله الا نتوما في واحد النعمه، نعمه كبيرة سبحان الله، الا كاينين في واحد النعمة بزاف والله سعداتكم. اي واحد قريب ليه المسجد راه سعداتكم، اقسم هادشي اللي كاين. ان شاء الله نتمنى نوصل بخير، وان شاء الله نفطر معاهم ونصلي معاهم ان شاء الله. هذا هو المسجد. المهم هذا هو المسجد اللي كنصلي فيه الجمعه، قريب لينا هنا، داك اللي كاين في ال centre. هما دابا راه كيفطروا، غندخل نفطر معاهم هو الاول. اي واحد الشينوي مسكين شافني يلاه دخلت تعطلت، هو يمشي جاب ليا الفطور. هذا هو الطبق ديالنا مع الماء. لإله قريش إلى حل النشأة ونصر أن يركض الحظ المدينة أبدهم من عن فضامن ربها الله أكبر. المهم انا جيت ناخذ هنايا اللحم حلال حربي ان شاء الله. انا كنساليو الفيديو ال vlog ديالنا، نتمنى تستمتعوا بهذا ال vlog هذا ونتمنى انه يعجبكم. ان شاء الله نشوفكم في ال vlog الجاي ان شاء الله، وما نبقاش نغيب عليكم. مرة مرة غادي نبقى نطلع على يوتيوب حتى هو. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو واحد like، abonner، partager مع اصحابكم. عندك اي سؤال حطوا لي في ال commentaire انا نجاوب عليه. السلام عليكم ورحمة الله.